حشمت نقولها لكم، ولكن الباليزه ديالي في هاد 2025 سافرت اكثر من نص في المغرب. نبداو العام الاول باش نفهموا هاد البلان. منين بدات 2025 كنلقى راسي جامع حوايجي وغادي لواحد المعسكر في سلا اللي ما كنعرف فيه حتى واحد، ولكن تما قدرت نخلي اكبر اثار، حيت الشعار هو من وراها بيومين جمعت نفس الحوايج حتى وليت في دوره تكوينيه ديال القادة المبدعون، اللي فعلا تحولات من تجربه بسيطة لواحد الحاجة اللي بدلات فيا بزاف د الحوايج. وحيتاش كنتبع ال passion ديالي، دوزت التدريب الوزاري باش نولي مؤطر في المخيمات الصيفيه. وبلا ما نهضر لكم على احسن اوقات دوزت مع الوليدات اللي انا هو اللي كنصنع الذكريات ديالهم. نفس الباليزه ديال قبيلة غادي دوز معسكر ثاني في سلا، وغادي دوز جوج مخيمات، واحد في الحاجب وواحد في افران. وما نساوش متطوع النسخة الثالثة اللي حتى هو كان بشعار. من اللحظات اللي عمرني غادي ننساهم هذا العام هو فاش دينا troisième place في المسابقة في l'ENCG ديال الجديده، وكنت انا هو اللي قدمت ال projet. وصراحة هذيك اللحظة ما كتنساش. قدرت في الاخر ديال هذا العام ندير ورشه في ملتقى الشباب، ناخذ دوره تكوينيه في السياحة الثقافيه، وفي نفس الوقت نمثل الشباب في المنتدى الجهوي لمؤسسة الشباب. ومن هنا بغيت نقول 2026 انا واجد ليك، عطيني ما عندك، حيتاش الاثار يلاه بادي، والشعار الابدي هو انما الانسان.